باين عليك غالبك والله باين. دكتور امين، 38 سنه، طبيب الله يبارك. بعد ما كمل قرايته في جنيف دخل البلاد وحل cabinet في ال bâtiment نتاع المرضى. يا امين، خاصتك غير المراة ودير الدار. مع سخانه والعطش بزاف بزاف بزاف، ما قدرتش والله. انا صعيب صعيب كي يجي في الصيف ولا غير، على بالي بلي صعيب بزاف بزاف بزاف. كاتيا، 27 سنه، avocate عاقلة وشابه، كرت في ال bâtiment وندمت مع الوقت، تعرفوا علاه. شوف، انا ياذن منه نروح نشرب directement الماء، ما خبيش عليك، الله غالب العطاش نكون ناشفه، الماء الماء. Très attention، c'est pas bien تبدا بالماء. علاش؟ Bien sûr، ماشي نلعبوا le corps. كي يأذن en principe حاجة حلوه، تمره صغيرة ومن بعد كولي على روحك. Non. تمرة فيهم بصح لازم quand même الماء وما تنحي هذاك l'effet. Justement، تفكرين في هذوك الناس اللي تشهاو غير يأذن ياكلوا بزاف، وكاين الاخرين اللي يروحوا يقضيو في رمضان، واش يديروا؟ Ils font tous les marchés، 2 كيلو، 2 كيلو، 3 كيلو، finalement والله ما ياكلوا، ياكلوا غير بالعين. J'ai vu، j'ai vu. كاين ناس يتشهاو. Voilà، par exemple انا tout à fait contraire، نهار كامل خدام في رمضان، سخانه، بصح ما نحسش، نخدم ومن بعد كي يأذن une petite salade ونوض من الطابله، bien sûr ما تكثريش من ال salade. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا طبيب، ماشي قلت لي نروحو نشرو الزلابيه تاع بوفاريك؟ ايه، شكون مازال؟ الباكير، على بالك tellement تضل راقد قريب نسيتك. واش نقول لهم، في عمرك عامين، كي حسبت لقيت 30 سنة كامل راح ترقد. 30 خبز هذيك تاع البارح اللي ديتها خلصت لك، ومن بعد نفوتو نجيبو كاجو بعد طام l'autoroute تاع عندك طوموبيل نتايا. عمي سعيد قال لي خلي لي 10 10 تاع البريوش تاع السانوج هذاك. طيب. جداتي. الله يرحمها. يما يما. يما يماك ماشي راهي في العمرة. مليح. ديدي فاتح، 73 سنة، nostalgique، تربى وكبر في القصبة، ما تلقاش في l'ascenseur، sûr تلقاه في la pêcherie. نعم الحاج. ماذا بندي؟ قلت لك ساعة ترك، ما قلت والو، قلت لك ساعة ترك. تربحي ديك لهنا، تربحي. Bonjour. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. باس. ربي يهنيك. Oui ما. عاشور، قنطار و40 كيلو، الله يبارك، يخدم شيات super professionnel تاع المدير، وذن في الشركة وذن في l'ascenseur. Oui oui يما، احكي لي، احكي لي يما، احكي لي المينو تاع اليوم كيفاش راح يكون. الشريبه، احكي لي على الشريبه هذيك الحميمره هذيك. باش درتيها، vermicelle ولا بالفريك؟ لا لا يما، ديريها vermicelle خير. ولا دير لك ب les vis Parker. نعم. بلاصة ال vermicelle، بلاصة الفريك، دير لك les vis Parker. دقيقة برك الحال. زيد احكي لي يما، احكي. احكي لي برك. لا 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 لا، احكي لي على البريك، البريك شحال درتي له؟ 4 حبات بيض ولا زوج؟ لا لا، ديري له 4 هكذا كيجي بنين يما. شري بلاطو باش تبني الصور نتاعو، ولا دير بها مساعدة مخدة باش تحط راسك وتركب. دقيقة برك الحال. يما، ما تقولي ليش المتوم برك ما درتيهش، parce que شوفي، كون ما يكونش المتوم في الطابلة ما نحسوش كاع بنة رمضان. هو الصح، هو الصح يما. نعم الحاج. والو، نسمع فيك واش تقول. خلاص خلاص، الخبز انا ندبر راسي، راح نجيب 40 خبزه تاع شعير، راح نجيبهم معايا. انا عندك restaurant رحت على الزاوية ولا دار السبيل؟ يما، ونزيد 10 تاع سميد و10 تاع السانوج و10 هذاك تاع الفورادال، هذاك تاع النجمه. هذاك يجي بنين، ريحته تشهي هذاك. دقيقة يما. بوطه تاع قرط وتتشكر تاع بروش اوزه كبيرة هذاك. خلاص خلاص، هذوك القلب بلوز، راني رايح، راني رايح، راني في الطريق لسيدي فرج، راح نجيبهم سيدي فرج ونجي. هذاك المتون. دقيقة يما. بالله عليك مليح بالفوقاس عندك السنان يا اخي. خلاص خلاص هكذا يما، صح يما صح. parce que الخبز مدور يعيرك la mâchoire نتاعك. نتشهى الحاج، نتشهى نجوع انا. يا ودي انت كرشك مقطعه. لو كان زدت جبت مخده خير ولا لا؟ لا سي بوعلام 50 سنة انضباط. اطلق روحك يا بوعلام، مدير شركة في الباطمة، عنده زوج حوايج ما تلعبلوش بهم، الانسولين وعاشور. يا سبحان الله، ولا غره ولا قد. بصح جاب لي ربي راه ميت هذا، يتنفس ولا مش يتنفس؟ السلام عليكم. زلابيه زلابيه بوفاريك زيك زاك ريك طاك. هاك شيخ، اشري يا مواطن، اشري يا مواطن. زلابيه بوفاريك زيك زاك ريك طاك. يلا بابا يلا بابا، زلابيه بوفاريك ريك راك زيك طاك. يلا عندي على الزلابيه تاعك هذا تاع اللي اذن المغرب، الاذان ماشي راهي اذن المغرب. يا مثل 10 سوايع. انا واش ندير دوك، وين نروح؟ اشري عليا زلابيه خير ما تروح بوفاريك ويدير حوك. زلابيه بوفاريك زيك طاك ريك طاك خويا. زلابيه في l'ascenseur. رانا في بوفاريك. اولا لا انا في هنا. شو قال له واش ندير انا درك؟ اطلع تخدم كيف واش ندير درك؟ يتسمى هذه agression هذه. شو نقتلك اليوم عبالك بيك هبال راك حاب نحشك واقع. واش كان سيدي ماك تشوف يبيعنا في زلابيه نرد هنا marché. بالك تشكليبو 30 سنة، 4 سنين سركاجي، 5 سنين الحراش، 3 سنين البرواقية، 6 سنين ستاد، 10 سنين parking de nuit. Normalement تبقى عامين، راحو دومين. تشكليبو مستوى عالي جدا، وصل حتى يهدر مع l'ascenseur. هكذا بالك يسكن هنا، تسكن هنا. يا ودي كيف يسكن هنا؟ تكذبني دوك قال لي فما خويا بسكون زلابيه. واش هذا؟ قلت على بالك بلي كاين هنا الشركات وكاين خدامين. وزيد يقول لي تاع بوفاريك تاع والله ما يتاع بوفاريك، نعرفها تاع بوفاريك. عليك تاع بوفاريك. استنى تشوف. استنى واش راك دير؟ انا في صايمن ربي ما يحبش. يا تشكليبو عندي السكر انا diabétique. اسمح لي سي ربي يجيب شفا سيدي مادي. عندي السكر راك تبغى تدفع نقتلك على بالك. تشكليبو خليني انا نفطر اليوم. ماشي تاع بوفاريك. بالك 50 كيلو قبل سي بوفاريك سيدي مودي، عباك داخله في لاطيره تاع بوفاريك. راك complet سمعت تشكليبو. ولا حيوان؟ سيدي مودي خسارة عليك. عباك نحبك. نقول لك في وتشو بركة. جست على وجهي. sinon يقطعك سيدي مودي، عنده واحد الحشاشي نعرفو. هيا اسمح وصحة فطور. اسمح لي سيدي مودي راه. بالك تزيد تولي. اليوم ما تبيعهاش نقطعك، نوكلها لك تلعب parking حطيتها في الزلابيه، العشية ما تباعش نحشك. ان شاء الله صح فطورك في الامان. سلام. السلام عليكم. لا يقبل ديدي. على الجميع ان شاء الله، بصح يكون جيت معنا، ما يقبل يكون جيت تصلي، ماذا بيا نشوفك في الصف الاول معنا. كنت نشوف في واحد السكاتش داتني عيني وقلت يا ديدي. بصح واش هذا واش راك داير في l'ascenseur هادي تشكليك يا وليدي، ما خليت ما بقيت، واش حبيت ترد انا انت انا ريبوتا ولا؟